السلام عليكم ورحمة الله، يعطيكم العافية طلابي الأعزاء. معكم الأستاذ رائد درباس مدرس مادة اللغة الإنجليزية. إن شاء الله مستمرين في شرح Action Back 9th grade. وصلنا عند Unit 6 اللي هو Module 6. وصلنا للدرس اللي هو اليوم Reading. تمام. الريدنج اليوم القراءة، خلينا نبدأ فيها، وبدي إياكم تركزوا ويكون تركيزكم عالي جدا وتستفيدوا أكبر فائدة من هذا الدرس. الريدنج اليوم هي بعنوان Across Continents. Across Continents هاي الكلمة معناها عبر القارات. كلمة Across Continents معناها إيش؟ عبر القارات. Continents قارات، وأكروس كلمة Across بس تشوفوها معناها عبر. Across Continents عبر القارات. Reading قراءة. في عنا قبل الدرس، لاحظوا هذا الدرس موجود في عنا الكلمات، ولذلك خلينا نبدأ في الفوكابيلاري المهمة في هذا الدرس. طبعا حندرسنا عن هذا العالم المشهور Scott's Race to the Pole، يعني اللي هي سباق سكوت إلى القطب الجنوبي. Scott's Race to the Pole. طبعا شو اسمه هذا؟ اسمه روبرت فالكون سكوت. الاسم الكامل له روبرت فالكون سكوت. اوكي، سو لو سألتك what is the name of our explorer، ما هو اسم مستكشفنا؟ روبرت فالكون سكوت. روبرت فالكون سكوت. رحلته إلى to the pole، إلى القطب. تمام. خلينا نبدأ بالفوكابيلاري، الكلمات. طبعا دائما أي درس يجب أنه نبدأ بالكلمات بعدين ندخل على الدرس، لأن الكلمات من أهم الأشياء ومن أهم العناصر الأساسية في اللغة الإنجليزية. فوكابيلاري الكلمات الأساسية لهذا الدرس. أول كلمة، لاحظوا هون عندنا هذا المنظر، لاحظوا هون it's snow. okay and it's blizzard. blizzard اللي هي noun اسم، معناها a very strong storm of snow and wind. طيب شو بيطلع معناها blizzard؟ أول شيء من الصورة عرفناها blizzard اللي هي عاصفة ثلجية. blizzard معناها عاصفة ثلجية. blizzard. طبعا الآر يعني لا تنطق. تمام. blizzard. لكن أنت لما تهجيها blizzard، أوكي، الآر بتبين معك، لكن هي blizzard. noun اسم a very strong storm، عاصفة قوية جدا من الثلج والريح، بنسميها blizzard. هاي أول كلمة عرفنا. خلينا نشوف the second one condition. طبعا هي noun اسم the situation اللي هو الوضع which a person or thing is، يعني الوضع والحالة والظرف اللي بيكون فيه الشخص أو الشيء، بنسميها حالة أو ظرف. condition. طيب خلينا نشوف number 3. look at this picture. expedition. طبعا expedition اللي هي noun، نوع الكلمة اسم a long organized journey. along يعني طويل، organized منظمة، journey رحلة. a long organized journey رحلة منظمة طويلة to unknown. كلمة unknown يعني غير معروف. to unknown places، إلى أماكن غير معروفة. شو يعني معناته هاي expedition؟ يلا بدي إياكم تستنتجوا معناها من هذا المعنى. expedition معناها بعثة استكشافية أو رحلة استكشافية. يعني ممكن تحكي معناها رحلة استكشافية، أوكي، أو إيش، بعثة استكشافية. أوكي، لأنك أنت بتروح عشان تستكشف مكان جديد، وهي الرحلة أو البعثة بتكون في أغلب الأحيان بعثة طويلة الوقت، يعني it is long يعني طويلة جدا. expedition. طبعا بميزها إنها اسم من التي والآي والأون. هذا المقطع بميز دايما الأسماء، مقطع للأسماء. هذا المقطع للأسماء راح ناخذه في الاشتقاقات. يعني في الاشتقاقات دائما الاسم كيف بتميزه؟ من تي اي او ان. دائما اي كلمه اخرها تي اي او ان بتكون هاي اسم noun. اوكي، هذا راح ناخذه في الاشتقاق. اذا expedition معناها بعثه استكشافيه. ونشوف الكلمه والصوره الرائعه هاي الموجوده امامنا
explorer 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 طبعا هي noun اسم. someone who travels شخص ما الذي يسافر to places إلى أماكن where no one has ever been بحيث أنه ما كان واحد وصل لهالمكان بنسميه explorer وهو مستكشف. كلمة explorer معناها مستكشف، شخص المستكشف explorer. طيب خلينا نشوف الكلمة الواحدة exposure exposure. دائما طلابي الأعزاء في وسط الكلمة أغلب الأحيان الأس واليو لما يكونوا في منتصف الكلمة بننطقهم جا، فبنحكي exposure. طبعا الآر في آخر الكلمة بيكون لفظها بسيط جدا زي كأنها الفتحة في العربي، فبتحكي exposure exposure. وبالأمريكان أكسنت تحكي exposure فهي exposure. الأس واليو بننطقها exposure. exposure هي noun اسم. the negative effects يعني الآثار السلبية، الآثار السلبية نسميها exposure on the body على الجسم أو الجسد caused by سببت being exposed لأنك تم تعريضك to very cold weather لطقس بارد جدا. كلمة weather معناها طقس، كلمة weather معناها طقس. to very cold weather لطقس بارد. the negative effects on the body caused by being exposed to very cold weather بنسميها exposure وهي معناها التعرض لآثار سلبية، يعني تعريض الجسد للبرودة للطقس الحار أو للطقس البارد بنسميها exposure. وأغلب المعنى بيكون طقس بارد جدا to very cold weather. to very cold weather بنسميها التعرض لآثار سلبية من الطقس بسبب إيش؟ الطقس بنسميها exposure. الحرارة بتكون scorching هذه بتكون حارقة أو جدا، لكن البرد اللي بيكون برد شديد وآثار برد شديد بنسميها exposure التعرض لآثار سلبية. طيب خلينا نشوف this one. this is freezing بنسميها frostbite. frostbite اللي هي damage caused طبعا هي noun اسم. damage caused يعني ضرر مسبب to the body إلى الجسد by great cold بسبب برد شديد. by great cold هاي بنسميها عضة أو أثر الصقيع. لما تكون بالشتوية بتتذكروا لما بتكون مثلا بشهر 12 هيك بيكون الجو بارد it's frostbite يعني عضة أو أثر صقيع. frostbite يعني برد الشمالي الصقيع جدا بنسميها frostbite. وأصلا هي كلمة frostbite طبعا أنا بعيد اللفظ أكثر مرة عشان إيش يرسخ في ذهنكم ما تنسوا. هي أصلا لاحظوا الكلمة هاي عبارة عن كلمتين frostbite. frost يعني صقيع، bite يعني عضة، فهي دمجت صارت كلمة واحدة اللي هي frostbite. يعني لو بدك تحللها بتحكي frost أول إشي frost وكلمة ثانية اللي هي bite، دمجناهم مع بعض صاروا frostbite اللي هي عضة الصقيع، وهاي الصورة بتعبر عن frostbite. Now look at this pioneer اللي هي a noun اسم. a person شخص who is the first to do يعني هو الشخص الأول في فعل هذا الشيء or invent أو يخترع something يعني الشخص اللي بيكون في الطليعة، الشخص اللي بيكون دايما هو أول شخص بيعمل هذا الشيء the first to do or invent something بنسميه هذا الشخص رائد أو الرائد. رائد أو الرائد معناها بالإنجليش pioneer اللي هي شخص رائد. وأصلا بالعربي كلمة يعني اسم الرائد معناه الشخص اللي كانوا يعني يبعثوه يستكشف المكان اللي فيه الماء ويستكشف الأماكن، فمسميه pioneer. فهو بالإنجليش a person who is the first to do or invent something. الشخص اللي بيكون أول من يفعل هذا الشيء أو أول من يكتشف هذا الشيء بنسميه pioneer ومعناها رائد أو الرائد في هذا الشيء. Okay. Now here look at this accident. هذا الحادث اللي موجود أمامنا. This is very accident and this one and this one. This accident is very tragic. أوكي خلينا نشوف الكلمة tragic. It's an adjective هي صفة tragic causing the feeling of sadness مسببا لشعور الحزن. sadness الحزن. أوكي شو معناتها tragic؟ شو بنستنتج معناها؟
causing the feeling of sadness، يسبب شعور بالحزن. tragic. يلا هل بسمعكم شو معنات كلمة tragic وهي adjective صفة معناها مأساوي، محزن، تراجيدي. أوكي، كلها معناها tragic. Now look at this person. ندخل على درسنا. هاي هي كلمات الدرس اللي معانا. هذا الشخص اسمه روبرت فالكون سكوت. هذه صورة الشخص روبرت فالكون سكوت. هو مستكشف explorer، وكان سكوت's race to the pole يعني رحلته كانت إلى القطب، بالذات القطب الجنوبي. خلينا نشوف هذا الفيديو عن حياة هذا الشخص وتاريخه، ونشوف كيف كانت بدايته. The Scott expedition takes its name from Captain Robert Falcon Scott, one of the most eminent and iconic explorers of the Edwardian golden age of exploration. Scott led 2 expeditions to Antarctica, the second of which was the ill-fated Terra Nova expedition. Scott and his team left England in June 1910 aboard a 3-masted wooden sailing ship called the Terra Nova. The expedition had a number of significant scientific and geographical objectives, but these groundbreaking studies would ultimately be eclipsed by the team's attempt to be the first to reach the South Pole. After months of preparation that included laying food and storage depots, Scott led a team of 5 men to reach the pole on foot. They arrived at 90 degrees south on the 17th of January 1912, only to find they'd been beaten to it by the Norwegian explorer Roald Amundsen and his team who were travelling using dog sleds. Amundsen had arrived at the pole 4 weeks earlier. Scott's party turned for home, struggling through some of the most extreme weather conditions ever recorded in the region. Their progress was painfully slow, and each day took its toll on the team members. Frostbite, illness and injuries were magnified by strong winds, low temperatures and by the harsh terrain of Antarctica. By the 20th of March, Scott, Wilson and Bowers, the only 3 survivors, were just 11 miles from their largest depot of food and fuel, but a fierce blizzard prevented any advance. Their supplies soon ran out completely, and they perished, exhausted and probably hypothermic, in their tent. Scott's last diary entry was made on the 29th of March 1912 and ended with the words, "Outside the door of our tent, it remains a scene of whirling drift. I do not think we can hope for any better things now. We shall stick it out to the end, but we are getting weaker, of course, and the end cannot be far." In the century since Scott wrote these words, there have been films, documentaries, and dozens of biographies, yet no one has even attempted to finish his journey. It's that challenge that has been a source of motivation for me for many years, and I'm proud and excited to say that I'm finally in a position to do just that. Along with my teammate Taka, I'm setting out to retrace Scott's entire 1,800-mile round trip to the South Pole on foot, an expedition that will be the longest unsupported polar journey in history. إذن زي ما شفنا هذا الفيديو، خلينا الآن نقرأ نص عن هذا المستكشف الرائع. بداية النص for the past century، يعني كلمة past century المقصود فيها القرن الماضي. century معناها قرن. أوكي، past الماضي. for the past century في القرن الماضي people الناس have admired أعجبوا روبرت فالكون سكوت، أعجبوا في شخصية روبرت فالكون سكوت. a pioneer رائد who attempted، الذي كلمة who تعود على pioneer. attempted يعني حاول، كلمة attempted معناها حاول. to be the first أن يكون الأول
to be معناها أن يكون. the first الأول. person to be the first person أن يكون الشخص الأول to the South Pole يعني إلى القطب الجنوبي، أن يكون أول من يذهب إلى القطب الجنوبي. يعني قرر هذا الشخص اللي هو روبرت فالكون سكوت أنه يعمل رحلة استكشافية إلى القطب الجنوبي South Pole في الأنتاركتيكا اللي هي الساوث بول، القارة اللي القطب الجنوبي South Pole. South Pole طبعا احنا عندنا القطب الشمالي وعندنا القطب الجنوبي. South Pole اللي هي معناها القطب الجنوبي. طبعا القطب الجنوبي اللي هو South Pole موجود في أنتاركتيكا. كلمة أنتاركتيكا معناها القارة القطبية الجنوبية، معناها القارة القطبية الجنوبية. عشان إيش ما تستغربوا الكلمة لما نشوفها أو نسمعها أنتاركتيكا، هي بنقراها أنتاركتيكا، الآر لا تنطق. أنتاركتيكا أنتاركتيكا in the South Pole. طبعا القارة القطبية الجنوبية موجودة في هذا المكان من الكرة الأرضية. لاحظوا هاي الكرة الأرضية موجودة في هذا المكان. Okay, so in Antarctica to the South Pole. خلينا نشوف الفقرة الثانية. in 1910 زي ما حكيت لكم التاريخ نقرأ كل رقمين لحال. in 1910 في عام 1910 سكوت ليد. كلمة ليد يعني قادة، وهي الماضي من ليد. ليد يعني يقود، الماضي منها ليد. تمام، ليد يقود، الماضي ايش؟ ليد. والتصريف الثالث ليد، يعني لما تصرف الفعل ليد ليد ليد. So Scott led his second expedition رحلته الاستكشافية الثانية. تمام، إذن الرحلة الاستكشافية تبعته ما كانت الأولى في عام 1910، كانت الرحلة الاستكشافية الثانية. انتبهوا لهاي المعلومة. second expedition to the Antarctica إلى القارة القطبية الجنوبية. he تعود على سكوت. he and his crew. كلمة crew معناها طاقم. كلمة crew معناها إيش؟ طاقم. نسميها طبعا أنتاركتيكا اللي هي الأنتاركتيكا. طبعا crew مقصود فيها اللي هي طاقم يعني هو مجموعة من الأشخاص بيذهبوا في رحلة استكشافية بنسميهم crew. His crew arrived وصلوا in January 1911 في شهر 1 عام 1911 and set up camp وعملوا مخيم in McMurdo Sound. camp in McMurdo Sound في منطقة McMurdo. as they traveled south يعني وهم مسافرين إلى الجنوب they met قابلوا awful conditions يعني تعرضوا إلى awful معناها مضر أو مروع. awful conditions ظروف مروعة، ظروف قاسية. their sledges and ponies. كلمة sledges اللي هي المقصود فيها المزلاج اللي هي الزلاجات اللي كانوا يتزلج فيها على الثلج. sledges and ponies اللي هي الأحصنة أو الخيول. sledges and ponies. their sledges and ponies could not cope. ما استطاعت إنها تتحمل. could not cope. ما استطاعت إنها تتحمل هاي الظروف القاسية. so they met awful conditions. their sledges and ponies could not cope. even the dogs حتى الكلاب even the dogs had to turn back يعني يجب عليها أن تعود. eventually there were just 5 men left يعني كان فقط يوجد 5 أشخاص. eventually في آخر الأمر يعني في نهاية الأمر، في آخر الأمر في نهاية المطاف. eventually معناها في نهاية المطاف أو في آخر الأمر، في آخر الأمر. eventually there were كان يوجد just 5 men left فقط 5 أشخاص، 5 رجال. سكوت اسمائهم هي سكوت، ويلسون، أوتس، باوز and إيفنز. هذول هم الأشخاص اللي كانوا موجودين وتبقوا في الرحلة. they paddled on يعني تعاركوا بشكل كبير مع الطقس البارد. but when they reached عندما وصلوا to the South Pole القطب الجنوبي on 17
January في 17. إذن متى وصلوا القطب الجنوبي؟ في 17 من شهر 1 1912. هذا التاريخ مهم جدا. They found وجدوا a small tent خيمة صغيرة with Norwegian flag. Norwegian flag يعني علم النرويجي، عليها علم نرويجي. The Norwegian explorer المستكشف النرويجي رولد أمندسن reached the pole month before Scott. A month يعني وصل، في مستكشف نرويجي وصل قبلهم بشهر. The Norwegian explorer رولد أمندسن، اسمه رولد أمندسن، اسم هذا المستكشف رولد أمندسن reached the pole a month before Scott. إذن هذا هو المستكشف النرويجي اسمه طبعا رولد أمندسن، وصل قبلهم بشهر، يعني قبل ما يوصل سكوت وجماعته بشهر واحد فقط. أوكي، فكان هو سباق أكثر منه. So رولد أمندسن، إذن اسمه رولد أمندسن. أوكي، before him a month، قبل سكوت بكم؟ بشهر. يعني لو حكيت لك كم المدة بين سكوت وبين رولد أمندسن راح تحكي لي شهر. Like all people، مثل معظم الناس who have been beaten، الذين هزموا. لاحظوا هنا تمت هزيمة سكوت، ما كان أول شخص وصل إلى القطب الجنوبي، وهاي يعني هزيمة بالنسبة له. The men were extremely disappointed، يعني extremely معناها للغاية، كلمة extremely معناها للغاية. disappointed محبطين، disappointment when they started their return journey، عندما بدأوا رحلة العودة. return journey معناها رحلة العودة. they struggled يعني قاسوا وكابدوا الموضوع through blizzards، خلال العواصف الثلجية. Evans died، مات Evans in February and then Oates، وبعديه في شهر 2 وبعديه Oates who had severe frostbite، اللي مات من الصقيع، من شدة الصقيع. severe يعني قاسي، كلمة severe معناها قاسي. severe frostbite صقيع قاسي. walked out into the freezing، مشى في الجليد في ظروف متجمدة، conditions في ظروف الجليد المتجمد. on his 32nd birthday، كان عمره 32 سنة، في عيد ميلاده 32. he didn't return، لم يعد. he didn't return in this blizzards يعني كانت في عواصف ثلجية قاسية جدا. ديها the remaining 3 men، الثلاث رجال اللي تبقوا finally أخيرا died، ماتوا. remaining يعني الباقين، معناها إيش؟ الباقين اللي تبقوا 3 رجال. 3 من finally died ماتوا. of starvation من المجاعة أو من الجوع. إذن starvation معناها إيش؟ مجاعة. and exposure التعرض on 29 March اللي هو التعرض للآثار القاسية in 1912. exposure on 29 March. طبعا زي ما حكينا exposure اللي هي التعرض لآثار قاسية من البرد. exposure تعريض أو التعرض. tragically يعني طبعا هاي الظرف اللي هي adverb من tragically بشكل مأساوي، معناها بشكل مأساوي. tragically يعني عندنا هون الصفة tragic، عندنا الصفة اللي أخذناها tragic. طيب بدك تحولها لظرف شو بتصير؟ tragically هي adverb ظرف، صار معناها بشكل هنا بشكل مأساوي. tragically they were only 20 kilometers from a food supply، يعني كان بينهم بين supply معناها تزويد، a food supply تزويد بالطعام، 20 كيلومتر بينهم. 8 months later بعد 8 شهور a search party يعني حفلة search party بحث يعني للبحث، رحلة بحث. search party found their party يعني حفلة، found their tent وجدت خيمتهم and their diaries مذكراتهم. diaries اللي هي مذكرات، كانوا كاتبين مذكرات ووجدوا مذكراتهم diaries. their notebooks دفاترهم، letters رسائلهم and diaries described وصفت the tragic events، وصفت الأحداث المأساوية اللي تعرضوا إلها، البرد الشديد، الصقيع، العواصف الثلجية اللي تعرضوا إلها. كانت كل هاي المعلومات مكتوبة tragic events مكتوبة في النوت بوكس، دفاترهم كان معاهم دفاتر، في letters كاتبين رسائل، diaries اللي هي المذكرات اللي كانوا كاتبينها.
طيب since then بعديها Scott's bravery. كلمة bravery معناها شجاعة. كلمة bravery معناها إيش؟ كلمة bravery معناها شجاعة. Scott's bravery شجاعة Scott's has been greatly admired. أعجبوا في هاي الشجاعة by the British people من الناس البريطانيين. طبعا هو انطلق من بريطانيا. by the British people and he has become وأصبح a national hero. كلمة national hero زي ما انتم شايفين معناها بطل وطني. hero معناها بطل وناشونال وطني، فصار معناها بطل وطني. السؤال الأول هيك خلص القطعة. Do you think Scott won this race؟ هل هو فاز بهذا السباق؟ won يعني فاز، ريس يعني سباق. هي كانت سباق إلى القطب الجنوبي. هل هو فاز بهذا الشيء؟ No, Scott did not win the race. ما فاز للأسف بهذا السباق. Scott did not win the race لأنه لما وصل هناك وجد في خيمة مبنية، ووجد رولد أمندسون النرويجي كان سابقه بشهر لهذا المكان، فأصيب بخيبة أمل هو ورفاقه. disappointed يعني خيبة أمل، إحباط. أوكي. Which continent معناها قارة. Do you think he was going to؟ شو القارة اللي كان رايح إلها؟ continent معناها قارة. شو القارة اللي كان رايح إلها؟ The South Pole. Excellent. He was going to the Antarctica اللي هي القارة القطبية الجنوبية. Antarctica اللي هي South Pole نفسها، نفس المعنى. أنتاركتيكا اللي هي القارة القطبية الجنوبية. طيب خلينا نشوف كمان سؤال. What problems did Scott face on his journey to the South Pole؟ ما هي المشاكل؟ problems يعني مشاكل اللي واجهها سكوت في رحلته إلى القطب الجنوبي. مشاكل كثيرة طبعا. write a summary about these problems. اكتب ملخص. كلمة summary ملخص. كلمة summary معناها ملخص. اكتب ملخص لهاي المشاكل. and discuss Scott's journey with a partner. وناقش هاي المشاكل. هاي المشاكل هي أولا Scott and the men on the expedition. سكوت والرجال اللي كانوا معاه في الرحلة الاستكشافية met awful conditions. واجهوا ظروف قاسية. awful conditions. كمان their sledges and ponies could not cope. ما استطاعت تتحمل الزلاجات اللي معاهم والخيول اللي معاهم، ما استطاعت انها تتحمل الظروف القاسية. even the dogs حتى الكلاب had to turn back يعني كان عليها أن تعود، كان عليها أن ترجع. They struggled يعني جاهدوا أنفسهم. They struggled through blizzards يعني خلال العواصف الثلجية القاسية، يعني تكبدوا الأمرين زي ما نحكي. struggled through blizzards. Even the dogs حتى الكلاب had to turn back كان عليها أن تعود. They struggled صارعوا. كلمة struggle معناها صارعة. كلمة struggle معناها إيش؟ صارعة. صارع أو ناضل. تمام. صارع أو ناضل أو كافح. They struggled through blizzard. كافحوا العواصف الثلجية. كانوا يعني تخيلوا الموضوع إنه كيف العواصف الثلجية بتبع عليهم وعمالهم بكافحوا إنهم يرجعوا في العودة. They struggled through blizzards. صارعوا وكافحوا العواصف الثلجية. They eventually في آخر المطاف they eventually died في آخر المطاف. they eventually في آخر المطاف died of ماتوا من starvation المجاعة and exposure والتعرض أو التعريض للظروف البرد القاسية. هيك طلابي الأعزاء بنكون إحنا خلصنا درسنا هذا الرائع اللي هو القراءة. في نهاية هذا التمرين بحب أكد وأرجع أحكي لكم إنه القطعة بتفيدكم دائما في الترجمة، تستفيدوا منها كلمات جديدة. هاي الكلمات تعتبر مخزون إلكم، يعني هاي الكلمات مع كل قطعة بتأخذ أنت كلمات جديدة. القراءة المستمرة، قراءة كل جملة، الأفكار الرئيسية، تفسير وترجمة القطعة من الأشياء المهمة في تطوير اللغة عند كل طالب. طيب طلاب الأعزاء، إن شاء الله حبايبنا بنشوفكم في الدرس القادم. حتى ذلك الحين دمتم بخير ويعطيكم ألف عافية.